زي ما عودناكم شركه الباشا كل ما هو جديد. بص بقى دلوقتي هنقدم لكم حاجه غريبه شويه. دلوقتي كابينه من فوق اهي دوران، وكابينه من تحت. كابينه من فوق وكابينه من تحت. ممكن بقى اعمل ايه؟ افتح من فوق واقفل اللي تحت، وممكن اقفل اللي فوق وافتح اللي تحت. ده كده عباره عن تهويه، يهوي من تحت. شفت كل ما هو جديد؟ هقفل كده كأني مش حاجه كده ولا داخل تراب.